من اكثر المباريات في دور الثمن النهائي توازنا. معقول، برافو عليك. على خاطر احنا حكينا حتى من الاسبوع الفارط وقلنا مباراة مش نهائي قبل الاوان خاطر trop dit، لكن كنا نحبذوا انه المواجهة هذه تصير في ادوار متقدمة اكثر. زوز مدربين من احسن ما فما في القارة الافريقيه، بيتكوفيتش منا وسيباستيان دو سابر منا. المنتخب الجزائري فرديا وفنيا افضل من المنتخب الكونغولي. المنتخب الكونغولي بدنيا اقوى avec la touche tactique نتاع دو سابر اللي عطاهم برشا انضباط وبرشا، خليني نقول، حس تكتيكي très développé ولا عند les joueurs congolais، وهذا يعود لشغل دو سابر. لكن المجموعة اللي عند بيتكوفيتش فنيا individuellement افضل من المجموعة الكونغوليه. فيها عديد اللاعبين الا كل واحد فيهم بطريقة فردية ينجم يصنع الفارق وحده، ينجم يوجه المباراة وحده هو، معناها il peut décider du sort du match، معناها à travers un geste technique والا قذفه من البعيد والا sprint الى غير ذلك، معناها كيما sprint مثلا اللي شفناه البارح في الهدف الثالث نتاع الكوت ديفوار. معناها coup de معناها عمل sprint مع شق. الاختيار نتاع الزاوية زاد ممتاز، نتاع واحد ذكي ماهوش تاع واحد. بكل سهوله، حتى السهل الممتنع. مباراة كانت كما قلت لك متوازنه. من الاول بيتكوفيتش خير انه ينزل من غير عمق هجومي، صحيح بعديد اللاعبين اللي عندهم صبغة هجوميه. المنتخب الكونغولي في الشوط الاول قبل برشا اللعب، لكن في الشوط الثاني à travers زاد des transitions très rapides، وحتى في فترة ما استحوذ هو على الكره، لكن نقول اني نقصته مش la dernière passe، نقصته l'avant-dernière passe. d'ailleurs حتى على مستوى الارقام وال expected goals نجم نقولوا انه ما كانش خطير جدا على مرمى لوكا زيدان المنتخب الكونغولي، حتى في فترات الاستحواذ نتاعو على الكوره، لكن ما فماش فرص flagrantes نتاع اهداف وال gardien ينحي كور على ال barre وكل، ما شفناش هذا. في المقابل المنتخب الجزائري كان tranchant اكثر في بعض الفرص، وهذاك علاش شفنا تالق كبير من الحارس الكونغولي. في الاخر بولبينا اللي كان frais هبط بضع دقائق قبل الهدف، مع قلة تركيز من الدفاع خاصة من ارون وان بيساكا اللي كان معاه، وهذا كنا نحكيو عليها في ال off تو، نجموا نتفاهموه، فرق بين لاعب عنده 3 4 دقائق بالهبط مازال frais، وفرق بين مدافع عامل 120 دقيقة لعب، ومدافع en plus عمل ماتش وكان très généreux، معناها مدافع اللي يتحرك برشا، اللي يصعد، اللي يعاضد الهجوم. donc بعد 120 دقيقة طبيعي وبشري انك تخسر على مستوى التركيز وعلى مستوى الطاقه. donc وفما زاد برشا توفيق وفما لمسه فنية من بولبينا، هدف ممتاز. مبروك للجزائر المرور، ومبروك للجمهور الجزائري اللي كان في الموعد، مبروك.